راه ما يمكنش. انت كيفاش درتي لها هاد 20 مليون؟ كيفاش درتي لها باش تجيبها؟ donc انت نصاب، كتفلى على الناس، كدير الناس رزقهم. في 2025 باقي تقول لي باش تبدا خص capital، c'est vraiment حشومه. راه كتلقى محلات عاديين، راه واحد تيبيع العصير في شي حي شعبي وخدم على des techniques بحال هكذا، كتلقاه من ال lancement ديالو بقى خدام مزيان. وواحد ربما كان حال قبل منه تماك ولا حال حداه نيت وما خدمش، علاش؟ وهنا كنقولوا la question، شركة étrangère من مصر جات المغرب، الا جينا نقولوا kind of تفرقعات، شنو غيخليها تفرقع وعلاش تفرقعات alors que les produits ماشي جداد على المغاربه؟ احسن مثال اللي نقدروا نديرو هو الطبيب. حقا مثلا انا درتي لي عمليه، ما تستاهلش نخلصك مثلا 2 المليون. علاش؟ حيت درتي لي هاد العمليه، مثال درتيها لي في نص ساعه. لا، راه ما كنتحاسبوش على الوقت، كنتحاسبوا على هذيك l'expertise اللي عندي وما كايناش مثلا عند بزاف ديال الناس. انا كنحس بلي la transition، المغرب ارض خصبة فيها les opportunités، l'Afrique en général فيها، ولكن ديك la transition باقا ثقيلة وتقد تاخذ وقت. تيقول لك انه تعيش فقير hard، تعيش غني حتى هي hard، mais choose your hard. باقي كاين داك le choc culturel، tout ce qui est فلوس في المغرب. باقيين مولفين على الناس اللي كبر منهم ما خصهم فلوس، الناس كبر منهم ما ياخذوا le risque، الناس كبر منهم ولا غير انفيستيو، وحنا صغار خصنا غنقراو. Côté business ولا côté نجاح en général في اي domaine في المغرب، كاين عراقيل بزاف كيدوزو منهم الناس، surtout في المغرب. حنا في le cas ديالنا في المغرب كنشوف بلي déjà ال mentalité marocaine، ما نقولش لك ما بغيتش زعما بحال قلتي نبقى نتفيكتيميزا، mais راه بصح كاين عراقيل que ce soit في العائله، que ce soit في l'entourage، في الزنقه، et cetera، في المدرسه. Donc من ديما كتسمع بحال قلتي بغيتي دير un risque ولا شي move لي risqué، كيقول لك عندك لا، دير شي حاجة اللي زعما فيها retour، فهمتي؟ ما كاينش الصبر، ديما خص يكون retour وديما اي حاجة risquée. يعني en gros خصها تبقى انت زعما stable، تبقى fixe، تبقى زعما ما عندناش ديك ال mentalité بحال les Américains par exemple. Les Américains راه ملي كيتزاد déjà le 18 راه كيكون déjà 16 راه كيبدا يدبر على الفلوس، 18 كتلقاه قاد على راسو، فهمتي؟ حنا هاد القضية حنا عندنا مازال في المغرب شوية بحال قلتي عيب، ماشي عيب، ما غادا بشوية بشوية وهي كتبدل، لانه بحال مثلا تخرج في 18 عام تولي معتمد على راسك، فهمتي؟ خصوصا انه مثلا نقولوا الا كنتي دري او الا كنتي بنت، المهم في الحالة ديال البنت كتكون صعب، نقولوا الا كنتي دري، حنا ندويو في الحالة ديال الدراري، الا خرجتي من الدار كتكون يعني انت راك كاين اللي يشوفك راه صافي استقليتي غادي تتزوج، كاين اللي غادي يشوفك راك ربما بغيتي دير دار على قبل شي حوايج اخرى اللي هما مزيانين، فهمتي؟ كل واحد وكيشوفها. باقي ما عندناش ديك القضية ديال لا راه درتي 18 عام normalement راه خصك تخرج تولي معتمد على راسك. كاين واحد ال détail اخر اللي كيجيني impacté في la culture ديالنا، حيت باش نكونوا صريحين حنا culture اصلا راه هي plusieurs éléments اللي كيتوشيها. اول élément اللي واضح هو الدين والاسلام. Donc حنا ماشي بحال الميريكانيين، عندنا شي حوايج نقدروا نخدموا فيهم، شي حوايج ما نقدروش نخدموا فيهم، شي حوايج اللي برا كيديروا الفلوس plus rapidement في المغرب ما تقدرش ديرهم، que ce soit القمار ولا en général كاين بزاف les projets تقدر ديرهم. كاين الاسلام وكاين حتى العقلية ديال كاينه في العالم كامل، mais في المغرب عندها السمية اللي هي الوسطية ولا المعرفة، شي حد كيتوسط لك plutôt، ماشي الوسطية، الوساطة. الوساطة. Donc كيجيني هاد les éléments زعما الصراحة كي امباكتيو ال growth ديالك ولا كيفاش كتشوف زعما ال vision ديالك فاش كتحطها، كتقول ان شاء الله من هنا واحد 10 غنوصل لهاد le point، كتلقى راسك باللي في الحقيقة راه صعيب، فهمتي؟ صعيب بزاف. Donc vraiment كاين انا بالنسبة لي صراحة باش تنجح في المغرب، صراحة تقدر تنجح في اي بلاصة. اللي نجحتي في المغرب تقدر تنجح في اي بلاصة في العالم. Par contre اللي نجحتي في ميريكان ما كنقدرش تنجح في المغرب. انا هادي عندي واحد ال logique، يقدر الناس يتفقوا يقدروا ما يتفقوش، mais زعما كنريزوني هكا، حيت كيقول لك ميريكان American dream، a lot of opportunities et cetera. المغرب كاينين les opportunités، ولكن déjà ما كايناش transparence، ما باينينش، و كاينه ديك القضية ديال المعرفة، وكاين contrainte ديال الدين ما كتخليكش دير اي حاجة. دابا هاد القضية ديال المعرفة باش انا نقول لك، انا القضية ديال المعرفة راه كتجيني غير حنا في المغرب واخدينها خايب، فهمتي؟ كنشوفوها بطريقة خايبة. اما هي جوج deux types المعرفة وحنا غادي ندويو عليهم. هو en général راه تيقول لك انت راك عارف، كيقول لك your network is your net worth، ياك؟ حيت المعارف اولا المعارف ديالك ولا الناس اللي كتعرفهم راه يقدروا يسهلوا عليك بزاف ديال الحوايج، من غير انه نقولوا انت كتستغل المعرفة ديالك لشي شخص في شي حوايج اللي هما ما مزيانينش. حنا ديما هنا كندويو في شي حاجة اللي هي مزيانه في الخدمة ولا في العلاقات ولا في اي حاجه. donc باش انه تكون مثلا غادي نعرف شي واحد اللي غادي يسهل عليا انني نحط مثلا هذيك l'expertise ديالي ولا الخدمة ديالي قدام واحد الناس، شنو اللي عيب فهادشي؟ شنو اللي خايب فهادشي؟ بالعكس راه حاجة مزيانه، فهمتي؟ اللي خايب هو انه داك المعرفة ديال انت ماشي compétent، ياك، و كدير ديك المعرفة باش انه توصل لشي حاجه، فهمتي؟ واصلا هذوك الناس اللي ماشي compétents راه ما كيوصلوا حتى شي حاجه، زعما oui يقدر يوصل مثلا شي خدمة ولكن زعما راه ما غيمشيش بعيد، فهمتي؟ راه ما غاديش يطول. donc القضية انا بالعكس كتبان لي شي حاجة اللي خاصها تاخذها as leverage، خاصك تاخذها تستافد منها، فهمتي؟ وتحاول تخرج منها ال maximum. بالعكس. oui كما قلتي وكما غنعاود نزيد نعززها، المعرفة كاين deux types كما قلت. المعرفة كاين المعرفة الخايبة négative اللي هي بنادم ما عندوش compétences وكيوصل des positions اللي ما يستحقهمش، وكاينه المعرفة اللي positive اللي كنقولوا your network is your net worth. هنا كتكون خدمتي عليها، خرجتي les événements، عندك certain position، عندك واحد ال position اللي باغي، وعندك واحد الشخصية اللي باغي توصلها ولا des messages اللي باغي توصلهم et cetera. donc كما قلت كاين deux points اللي négatif و positif. mais من غير هاد ال détail قلتي le point de compétence. alors compétence pour moi حتى هو détail اخر اللي كي impacter ال business في المغرب en général، surtout pour les jeunes، اللي هو علاش كنليو compétence ب l'âge. زعما الا كان l'âge كبير عنده l'expérience كبيره، الا كان l'âge صغير ما عندوش l'expérience. هادي بدات كاينه بزاف في المغرب، برا peut-être pas، mais في المغرب كيليو l'expertise ال âge. وانا كان هذه كتبان ليا بحال قلتي راه بشوية بشوية مع الوقت دابا راه كتبدل. mais I think زعما الناس كيفاش كيفكروا تيقولوا بانه قداش ما انت كنتي كبير، قداش ما دوزتي بزاف ديال الحوايج، قداش ما تكون عندك expérience. donc ملي كيشوفوك صغير تيقولوا السيد يلاه بعدي ما دير حتى شي حاجه، زعما ما كياخذوش en considération بلي راه هاد السيد لا راه واخا زعما باقي صغير، مثلا باقي صغير عنده 20 عام ولا 22 عام ولا شي حاجة بحال هكذا، يقدر يكون بدا هو صغير مثلا في الخدمة ديالو، او اللي يقدر يكون غير في واحد العامين دوز enough experiences، دوز واحد التجارب اللي هما كافيه انها تخليه ولا محترف ولا فهمتي كيفهم في داك ال domaine ديالو. mais زعما خصوصا دابا مع ال digital ما كنظنش انه باقي هذا المشكل، ماشي باقي زعما ما كنظنش انه كان زعما باقي دابا مقارنة بحال شحال هادي، حيت دابا الناس غالبا الكبار كتشوف زعما كيتيقوا في les jeunes على اساس انهم هما اللي يفهموا في ال digital احسن منهم، حيت هما اللي عاشوا مع هادشي، هما اللي كبروا مع هادشي، هما اللي واكبوا هادشي وولفوا عليه. donc فهمتي كنقول راه زعما بشوية بشوية دابا راه غادا كتحيد. mais بصح زعما هاد القضية ديال l'âge كتحكم، نقدر نقول لك من غير على الخدمه، نقدر نقول لك في حوايج اخرين، فهمتي؟ الثمن، perceived value، شي مرات كتحكم بزاف. الثمن. زعما واخا يقول لك انت خدام في digital soi-disant انت هو الوقت، ولكن زعما غادي تكون kind of رخيص par exemple. oui ما فهمتك، oui. ما ديك الساعة المهم انا كيما قلت لك زعما من غير الخدمة كنشوف بزاف ديال الحوايج اخرى اللي كتقدر تكون داخله فيهم هاد القضية ديال انت راك باقي صغير، فهمتي؟ mais تقدر بحال قلتي تحاول انه تنقص منها، زعما تنقص من انه ما غاديش تبقى تبان صغير، فهمتي؟ الصراحة. انا كيفاش غادي نقول مثلا، اول حاجة بعدا انه الناس اللي كانوا غيشوفوا شي واحد واش هو صغير ولا لا، راه كيشوفوه based on looks ديالو، فهمتي؟ based on كيفاش كيبان. donc déjà هاد القضية دي بعدا راه اي واحد يقدر يبدل فيها، فهمتي؟ يلبس حوايج اللي هما مزيانين، ما يلبسش حوايج اللي كيبان كيزيدوا يردوه باقي دري صغير، فهمتي؟ شي حوايج بحال هكذا. وعاد زيد انه مني كدوي راه زعما بحال قلتي راه تقدر تبين لهم شخصية اخرى من غير داكشي اللي شافو، فهمتي؟ كيف ما كنا قلنا من قبل كتقول لك راه ال impressions او ال first impressions matter، ياك؟ ولكن راه مني كدوي ومني كتبين شنو عندك في دماغك، ديك الساعة زعما تقدر كتخلي هذاك الانسان اللي قدامك تشوف واش غادي يحترمك او لا لا، based on زعما العقل ديالك وشنو خرجتي مع فمك. oui c'est vrai. و déjà ال détail ديال الا présentيتي راسك مزيان of course. ولا لعبتي اي détail، que ce soit ال looks، que ce soit ال personality، ديفلوبيتي other aspects بحال الهضره، الكاريزما، تولي more appealing وتولي عندك واحد certain aura. هادشي كيعاونك باش يبانو ليك opportunities. وهاد le point ديال كيقول لك المغرب ما فيهش فرص ولا فيه ولا، المهم هاد ال débat اللي ما عمرو غيسالي. انا الصراحة اتفق ولا اتفق، زعما ما نقدرش نقول لك راه عندهم الحق بجوج ولا غالطين بجوج، mais راه بصح كاينين فرص وما كاينينش فرص. mais حنا ندويو في le cas ديال الفرص كاينين. donc انا par exemple فاش كنت مؤخرا في فرنسا، كنت في المترو donc في باري، وبانوا لي بزاف ديال les panneaux، بزاف الاشارات كيقول لك invest in Morocco، invest in real estate، invest in immobilier. هو شوية في ال domaine ديال real estate، ولكن انا ندوي على ال mot invest. دابا الناس مؤخرا ولاو بزاف كيمشيو برا، ياك؟ كيمشيو لطلب العلم، هادشي هو la base، ولا يخدموا ولا يحسنوا من مستواهم. ولكن en contrepartie كتشوف les Français اللي عايشين في مستوى اللي انت باغي توصل ليه كيجيو للمغرب. donc كتقول واش المغرب غادي يمكن واحد التوجه اللي positif و logiquement راه غادي يمكن واحد ال growth، ولكن واش غادي في التوجه اللي زعما يخلي الناس انهم يخليو بلادهم، les Français يجيو investir ويبقاو هنا، ولا ان زعما مشكل فينا؟ حيت ملي كتشوف les Français كيجيو وعندهم l'information بلي المغرب فيه potentiel، مغاربة نيت اللي عايشين في المغرب و زعما النهار كامل كيدوزو في المغرب ما عارفينش les détails. donc واش المشكل فينا ولا المشكل ولا هما عندهم peut-être more، عندهم شي حاجة اللي ما عندناش؟ ما عرفتش كيفاش كيشوفوا la vie، mais صراحة ال détail ماشي كيعصبني، mais كيخليني ما فهمش كيفاش وعلاش حنا ما كنلقاوش. زعما ما كنهضرش في le cas ديالي، mais كنهضر en général، علاش المغاربة ما كيبانوش لهم opportunités ديما، ما كاينش فرص، ما كيشوفوش the other side of the coin؟ انا تنقول دابا بعدا هاد القضية ديال علاش الواحد ما كيشوفش الفرص، maybe غير حيت واش هو حاط راسو في واحد l'entourage اللي كيخليه كيفكر صغير وكيشوف شي حوايج اللي غير هما قراب ليه واللي هما عاديين وصغار، ياك؟ واللي ربما كيشوفهم بزاف ديال الناس، حيت كيقول لك بحال قلتي ديما هذاك الشيء اللي كيكون عليه بزاف ديال الزحام تيكون قليل، وهذاك الشيء اللي كيكون فيه الوفرة وتيكون بزاف وتيكون فيه بزاف ديال الخير تيكونوا فيه ناس قلال. mais من غير هاد القضية ديال من غير les Français، ما غاديش ندوي على les Français ولا شي حاجة بحال هكا، غادي ندوي en général الدول اللي هما ناجحة والدول اللي هما متطورين. انا كيف ما كنقول لك ديما راه تنفضل انني نخدم في المغرب الا بغيت نوصل مثلا واحد ال niveau اللي يكون مزيان financially. في الاول كنت كنقول راه زعما كذا نقدر نمشي لبرا يكونوا des opportunités كذا، mais دابا كنشوف بالعكس، في المغرب عندي فرصة كبر وعندي بزاف ديال الفرص انني ننجح مقارنة ببرا، حيت déjà برا كاين القضية ديال ال concurrence، كاينين بزاف ديال الناس، فهمتي؟ كاينين بزاف ديال نسميوهم ال whales اولا الناس اللي دومينين ال marché. ماشي كنقولوا impossible انك تخدم معاهم، mais غتكون صعب على اساس انه الا خدمتي في المغرب. من المغرب علاش كنقولوا فيه بزاف ديال الفرص؟ حيت بحال قلتي غادي تمشي انت لشي ارض اللي خاوية وخصبه. مثلا نعطيو مثال حنا بسيط، مثلا انا غادي نمشي لشي عروبيه مثلا خارجه على المدينه، مثلا بشي نقولوا بشي 70 كيلومتر، automatiquement غادي تلقى الثمن ديال الاراضي غادي يكون رخاص تماك مقارنة بوسط المدينه، فهمتي؟ و donc كتلقى بزاف ديال الاراضي خاويين حتى هما، يعني كاين بزاف الاراضي خاويين وكاين بزاف ديال الفرص تماك. كاين اللي غادي يجي يقول لك راه oui راه هما رخاص، maybe حيتاش ما كايناش la demande تماك وما كاينش، فهمتي؟ زعما الناس ما باغينش يشريو تماك. ما انا كنشوفها من ناحية اخرى، بما انها ارض خصبة donc عندي l'opportunité انني نقدر ندخل فيها، نقدر ن investir فيها ونقدر ننجح هذاك الشيء اللي بغيت نخدم فيه تماك. donc غير le fait ديال انه تجي في المغرب وتاخذ شي حاجة من برا، ديك كنا قلنا هذاك المرة، تاخذ شي حاجة من برا، شي projet من على برا اللي خدام وناجح، وتجي وتقول اجي انا غادي نخدم به في المغرب، حيت المغرب باقي بزاف، راه حنا بزاف ديال راه بزاف، مثلا نقولوا غير شركة الاتصال مثلا في المغرب مقارنة مثلا نقولوا في ميريكان، راك انت عارف زعما راه علاش مازال عندنا الاثمنه شوية غاليين مثلا ديال ال connexion ولا كذا، حيت ما كايناش enough. زعما ما كايناش la concurrence، ما كايناش la شوية ال monopole. concurrence. ولكن من غير هادشي عاوتاني، حيت حنا عاوتاني ما عندناش les ressources، فهمتي، حيت كناخذوا هادشي كامل من برا، donc logiquement. انا عطيت مثال غير على هاد القضيه، فهمتي، ما نقدروا نطبقوا على بزاف ديال الحوايج، فهمتي. راه حنا باقين عندنا الارض كيف ما قلت لك خصبه، مازال عندك بزاف ديال الحوايج اللي تقدر دير projet، واخا هادشي تبان لك لا راه كاين بزاف ديال الحوايج بحال، mais راه فهمتي راه مازال عندك الفرصة باش انه تنجح مقارنة ب شوف، نتفق معاك. en général ماشي غير المغرب، l'Afrique كاملة هي كيقول لك ارض خصبه، هي ديال ال futur، حيت فهمتي كلشي عارفه. mais كما قلنا، puisque هي ديال ال futur، donc دابا في الحاضر باش توصل لك ال futur خصنا une transition. ديك la transition هي اللي كتجيني صعيبة وصعيبه بزاف. علاش؟ exemple بسيط، ديما حنا ندوي في les exemples اللي طراو لينا واللي كنعيشوهم، اللي هو في المغرب par exemple l'aspect digital. donc كاين واحد certain skepticism، يعني المغاربة كيشكوا. علاش؟ زعما قبل ما تحت digital معاك، soit les clients ديالنا ولا اي واحد يدخل digital كيشك. علاش؟ دابا انت غادي تخدم معاه، كتقول ليه par exemple عندك une présence physique، عندك magasin et cetera، غادي نحاول ندير لك une présence en ligne، نجيب لك plus de clients، plus de chiffres، نقاد l'image ديالك، visibilité et cetera. هادشي كامل مزيان، peut-être فهمو et cetera، mais في الواقع هو بالنسبة ليه ما يحطش داك l'investissement واخا يكون رخيص، حيت ما كيبانش ليه retour. وحتى كان ال retour زعما généralement retour متوسط الى بعيد شويه، فهمتي، حيت ça prend du temps quand même. ولكن هو بالنسبة ليه حيت حاجة جديدة ما كيزعمش investir، فهمتي. بلا ما نقولوا على les prix اللي plus ou moins des fois كيكونوا des marques اللي عندهم un service اللي de qualité اكثر من d'autres، يعني كيكونوا des prix relatifs. mais كان انا كنقول par expérience، شفت des gens اللي داروا des prix اللي vraiment simples ومتواضعين، و ال client ما كانش كيقبل ولا كيقول لك je peux pas investir حيت ما كاينش retour. donc كنقول كندوي في ال digital. كندوي ديما في ال digital. انا كنحس بلي la transition، المغرب ارض خصبة فيها les opportunités، l'Afrique en général فيها، ولكن ديك la transition باقا ثقيلة وتقد تاخذ وقت، فهمتي. بنادم par exemple، petit exemple، vidéo، une vidéo شنو هي؟ Une vidéo، c'est une présentation d'une façon artistique في un format اللي كيتلاح en ligne. داك le format كي قد يكون دقيقه، يكون 30 ثانيه، قد يكون فيلم، n'importe. هو pour lui vidéo الا كانت فيها دقيقة راه c'est rien، زعما ما تستحقش انت un prix précis زعما اللي حطيتيه، زعما pour lui خصها تكون رخيصه، هذه la logique. ولكن فاش كتجي par exemple un médecin اللي كيحيد لك السنة في 30 secondes اللي ما قلناش قل، كتخلص n'importe quel prix. هنا كنرجعو l'expertise، كيخلص حيت ال médecin est expert قدام عينيه، وانت ما خلصتش داك le prix peut-être حيت داكشي اللي كيدير ليه جديد عليه، donc كاين الخوف، ولا انت ما كيشوفك expert، plutôt ما كيشوفكش expert. donc انا كيجيني question ديال la transition ثقيلة ولا غتاخذ وقت pour deux raisons: باقي ما كاينش des experts كبار في ال digital، وما كاينش لك الناس اللي قدام في ال domaine، بطبيعة الحال sont des experts، mais كنقول لك en particulier les jeunes باقي ما كاينش des experts، ولا كاينين des fake experts، ولا باقي ما كيعرفوش توصلوا ليه بلي داكشي راه it's worth the investment. donc كاين مشكل ديال الهضره، كاين مشكل ديال l'expertise، ولا المشكل في ال client en soi، زعما ال client ما باغيش investir كاع. دابا ما يمكنش نقولوا زعما ما كاينش مشكل في المغرب من هذه الناحيه، زعما ال marché باقي، كيفاش غادي نقول لك، باقي ما واعيش بهاد القضية هذه. ما نقدر نقول لك انه كاين مشكل في الطرفين بجوجهم. يعني كيفاش؟ يعني مثلا انت كواحد اللي كيقدم واحد service ولا كيقدم اي حاجه، عندك بحال قلتي واحد المسؤولية ديال انه خصك توعي ال marché وتشرح ليه ب l'importance ديال هادشي باش انه يولي واعي بلي هادي ها هي القيمة ديالها وهاد الثمن اللي كتستحقو، فهمتي. ومن جهة اخرى كيبقى هذاك الشخص هو اللي غادي يشري، واش اولا عنده ال budget، فهمتي، حيت الا ما كانش عنده ال budget زعما واخا ما عرفت شنو غادي يعطيه، ما يقدرش زعما ياخذ هذيك الحاجه، ياك. ثاني حاجه، كاين اللي هو هكاك زعما ما عمرو غادي يوعى، واخا ال marché ما عرفت شنو يقول ليه، ما غاديش يبغي، فهمتي. Donc هنا فين كاين داك l'équilibre. Donc انا كان غادي ندوي على راسي مثلا انه كواحد اللي غادي يعطي شي service، غادي نقول انه كنفضل انني ن positionner راسي ونحط راسي في بلاصة ديال الناس اللي واعيين بالقيمة ديال داكشي اللي كنقدم، فعوض ما نمشي نبقى نحمق راسي مع واحد اللي نبقى نقنعو وانت شوف وهذه ها باش غتنفعك وباش غتنفعك. علاش انا ما نمشيش نيشان عند شي واحد كيقول لك فاش كتبغي تبيع الماء، فهمتي؟ فاش غادي نبغي نبيع الماء، في عوض ما انني نمشي عند شي واحد اللي هو déjà مثلا شارب، فهمتي؟ يقول لك دابا انا شنو الفرق بين هذا الماء اللي غتعطيني مثلا اللي هو ماء معدني ولا كذا وبين الماء ديال الروبيني؟ صافي انا شارب مرتاح. نمشي عند واحد في الصحراء ما شاربش مثلا هادي 48 ساعه، خصو غير قطرة ديال الماء، فهمتي؟ اي ما غادي تعطيه ليه غادي، فهمتي؟ من هنا ما كندويش زعما القيمة ديال الماء، bien sûr القيمة ديال الماء خصها تكون مثلا غتعطيه شي حاجة qualité زعما، voilà، فهمتي؟ la valeur ديال داكشي اللي كتعطيه كتختلف من شخص لاخر، فهمتي؟ Mais كما قلتي كاين حتى داك المشكل ديال الوقت اللي غادي دير فيه هذيك المهمه. كاين واحد كما قلتي يشوفك يقول لك لا درتي لي مثلا هاد الخدمة دي كاملة درتيها لي في ربع ساعه، حكا راه ما تستاهلش انني نخلصك هاد القيمة هادي. ما كيشوفش دوك les années derrière. Voilà، كيف ما قلتي احسن مثال اللي نقدروا نديرو هو الطبيب. حكا مثلا انا درتي لي عملية ما تستاهلش نخلصك مثلا 2 المليون، علاش؟ حيت درتي لي هاد العملية مثال درتيها لي في نص ساعة. لا راه ما كنتحاسبوش على الوقت، فهمتي؟ راه كنتحاسبوا على هذيك l'expertise اللي عندي وما كايناش مثلا عند بزاف ديال الناس، la rareté ديالها في ال marché، حيت ماشي اي واحد يقدر يدير لك هذيك القضية هذيك، وماشي اي واحد يقدر يوفرها لك بهذه السهولة هذه. هو شوف هادشي كما قلنا l'expertise لا تقدر بثمن، justement علاش الثمن ديالها غالي. Mais واحد le point اللي مهم، دابا انا صراحة نشوف العقلية ديال المغاربه، حنا on est des Marocains، عارفين المغاربة généralement كيفكروا بال urgency و scarcity، يعني كيفكروا بالخوف généralement. اي حاجة généralement les décisions ديالهم كيتبازاو على الخوف. دابا الا بغيتي تقنع شي مغربي ولا شي شخص en général، que ce soit مغربي ولا n'importe، كتلعب ليه على الوقت، فهمتي؟ Donc انا كواحد غندوي معاك غنقول لك شنو غتضيع ولا شنو les opportunités هتزكل الا ما دخلتش ال digital، هكا je pense قد يتقنع، فهمتي؟ ولا شنو كتضيع ولا شحال كتضيع ولا فهمتي؟ انا ديما زعما كندوي في هذه القضية ديال دابا حنا غير كنناقشوا هذا الموضوع، mais en général كيف ما قلت لك زعما بحال كنقول it's زعما wasted energy، فهمتي؟ ملي كتحاول تبقى تقنع شي واحد اللي هو اصلا فهمتي ما صافي، بحال قلتي هو غيبقى يتضارب معاك غير le fait ديال انه كتحاول تقنعو، كيبدا يتضارب معاك غير باش يولي يقنعك بالفكرة ديالو بلي راه هو اللي صحيح، فهمتي؟ مثلا كما قلتي لي فيديو، مثلا غتعطيه فيديو وراه هو يبدا يتضارب معاك ديال هذا الفيديو مثلا اش كاين كاع في هذا الفيديو هذا، فهمتي؟ اويلي علاش انت كاع درتي لي الثمن هذا مثلا، فهمتي؟ ولكن ماشي كما قلت لك بحال شي مثلا غتمشي عند شي شركة اللي هي كبيرة وعارفه بالقيمة ديال الفيديو وعارفه بال valeur اللي غتجي من مورا داك الفيديو والقيمة ولا ال retour اللي غيجي من مورا، فهمتي؟ زعما فرق كبير باش انهم كيفاش غادي يتعاملوا معاك. دابا شوف صراحة شنو نقول لك، كيقول لك حنا ولاد الوقت وحنا on est censé زعما ن éduquer ال marché، حيت des fois واخا ال marché ما باغيش خصك éduquer، un certain moment راه غيولي يبغي، فهمتي؟ Oui هي ت éduquer، mais زعما غير l'éducation ما خاص تكون واقفة بحال قلتي، ما تكونش forcée، ولكن بحال oui ما تكونش forcée بحال، ولكن انت ما محتاجهمش، فهمتي؟ غير éduquer، فهمتي؟ بغيتي éduquer شرح الناس هادشي مهم هادشي مهم هادشي مهم، علاش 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 علاش. كما تنقول مثلا في على بالك كنتي غتخدم على l'image ديالك ولا كذا، كت éduquer على اي domaine هادشي. ما كان راه الطبيب مثلا، غير الطبيب راه تنديرو معاه هادشي، الطبيب مثلا ديال السنان بعد ما تقول لي اجي عندي وكذا وهذا ونحاول نقنعو باش انه يعطيني فلوس، لا انا كنفكر في المدى البعيد، يعني éduquer، شوف الا ما غسلتيش سنانك راه غيطرى لك هكا، ما درتيش السوسه راه غيطرى لك هكا، فهمتي؟ For the long term مفيدة، فهمتي؟ ما يمكنش ما تفيدكش، غير هو ما خصكش تكون واقف عليها، ما تكونش واقف على ديك الفلوس. بحال كما قلت لك تمشي عند شي واحد شي client وتقنعو شوف ها انت راه الا دارت لك هادي راه غتفيدك راه غتفيدك. كاين جوج حوايج، يا اما هو راه ما كيشوفش القيمة ديالو، هو ما سنانو ما مهمينش عنده، زعما ما مهمينش هذيك الدرجة كيفاش كتخيل انت، ما صافي فهمتي. تا يطرى ليه شي مشكل شي نهار تكون عاطيه شي درسه الحريق ديال بصح، غيجي عندك، فهمتي، يجبد لك الذهب يقول لك غير حيدها لي. donc كما كنقولوا زعما انت تشوف فين ت positionner راسك في. او الصراحة concernant ال positionnement، ال détail مهم بزاف، surtout الناس بحالنا ولا الناس en général اللي عندهم des projets اللي كيخدموا عليهم. عندي شفت واحد la vidéo مؤخرا كتقول لك si jamais زعما دخلت شي un marché وما خدمش لك، زعما ما خدمش لك داكشي اللي بغيتي، généralement شنو خصك دير؟ اما ت éduquer ال marché، افترضوا éduquer تي وما خدمش لك داكشي، كتقلب على un deuxième marché اللي فيه moins concurrence، soi-disant blue ocean. خدمتي فيه، افترضوا ما خدمش لك حتى هو، بلاص ما تخدم تبقى فيه، كتقلب على d'autres associés اللي عندهم more expertise يدخلوا معاك ال projet. خدمت معاهم، ما صدقش لك حتى هو، زعما ما كتبقاش واقف وما تبقاش زعما كاين a lot of strategies. بنادم ما يبقاش، صراحة كيجيني دابا صعيب تقول علاش ما خدمتش ليه ال projet. نقدر نقول لك السؤال هو شنو درت اللي خلاني ما خدمتش ليه ال projet، حيت كتلقى testa stratégie وحده. راه كاين ما كيسولش اصلا، صافي ما خدمش ليا صافي، فهمتي، هذا هو اللي pire. اما راه ما حدك كتسول راك مزيان، فهمتي، الا كنتي غير كتسول علاش ما خدمش ليا راه مزيان، حيت زعما سولتي راه غادي تلقى الجواب، وسولتي وتتبع هذاك السؤال ديالك، ماشي فهمتي علاش ما خدمش ليا، اجي نفكر علاش ما خدمش، واش ما عنديش فلوس؟ في غالب الاحيان ماشي يكونش هذا هو المشكل. généralement الفلوس ولات عند كلشي تقريبا، زعما اي واحد كيدير projet ضروري كيخلي واحد certain capital. واش بقى واش فكر انه كيفاش تجيري داك الفلوس؟ لا دابا حيت هي صعيبة انه تقول هذه القضية ديال الفلوس ولاو عند كلشي، ما زعما من غير حيت الفلوس ملي كتجي تشوف اغلبية ديال المشاكل اللي تيكونوا راه ماشي يكونش بسبب الفلوس، فهمتي، راه كيكون بسبب la gestion، بالطريقة انت اللي كيفاش كتفكر فيها. المشكل نقدروا نقولوا حتى علينا حنا زعما، فهمتي، الا كان عندنا شي مشكل ولا كذا راه des fois كيجيب لك الله كتقول راه كون كان عندي فلوس كنت نقدر ندير كذا. oui راه فلوس كيسهلوا، راه ماشي ما قلناش هادشي، فلوس كيسهلوا، ولكن ملي كتوقف على ديك القضية انه علاش ما نجحش لي هادشي، راه ماشي على قبل الفلوس، فهمتي. كانت شي طريقه تقدر تفكر فيها كيف ما قلنا في الاول، شي علاقة كانت تقدر تيسر لك شي طريق، شي خدمة كنتي تقدر ديرها اللي تحل لك شي بيبان اخرين، فهمتي. donc كيما قلتي you have to ask the right question او the right questions باش انه تلقى الجواب، خصوصا انك تشوف ناس واحد اخرين اللي بحالك راهم هما نجحوا، فهمتي، في نفس ال domaine ولا في نفس ال marché حتى هو ونجحوا وداروا حوايج. ما كاينش زعما تقول المغرب ما فيهش وكتلقى واحد اخر حتى هو في المغرب. exemple قلتي المغرب، شحال نمشيو على واخا المغرب فيه، ما نقولوا المغرب ما فيهش. par exemple المغرب ما فيهش، OK، انا كنت جاي قبيلة دايز المعارف، كيبان ليا كيف ديما الزحام على بن لبن، وهنا كنقولوا la question شركة étrangère من مصر جات المغرب و الا جينا نقولوا kind of تفرقعات، فهمتي، شنو غيخليها تفرقع وعلاش تفرقعات alors que les produits ماشي جداد على المغاربة و peut-être فيهم شوية ديال ال créativité، واحد la touche كيفاش محطوط داكشي، mais راه ال packaging الشركات الواعرين كاملين عندهم packaging زوين، حتى هما عندهم زوين، لعبوا على ال marketing، هادي un autre sujet اللي vraiment excellents فيه، ونقدر نقول لك du jamais vu في المغرب pour واحد ال magasin اللي هو chaîne كبيره، mais كنقول لك un magasin اللي صغير من غير les grandes marques. Les produits كيما قلت لك de qualité، présentation de qualité، les prix ديال ال marché، زعما étudiاو، كيبان باللي داروا étude واعرة لل marché، عرفوا ال pouvoir d'achat ديال المغاربة وشنو يقدروا ياخذوا شنو ما يقدروش ياخذوا. vraiment بحال قلتي ما خلاو لك حتى شي élément اللي تقد تنتقد فيهم، peut-être too much marketing، mais at least داروا ال marketing. donc كنقول الى المغاربة ولا les meneurs de projet في المغرب بحال قلتي ما حفزهمش ولا ما توشاش لهم شي aspect من l'esprit entrepreneurial ديالهم، فنقدر نقول لك jamais غيتحركوا، حيت ملي كتشوف وحدين des arabes ولا عرب بحالك، même mentalité، même religion، même هادشي كامل، وداروا هاد l'exploit، حيت vraiment راه نجاح كبير، فما تقدرش تنتقدهم الا انك تقول شنو السر، ماشي تنتقاد، شنو السر اللي خلاهم يديروا هكا، شنو السر اللي خلى مغربي يجي من محمديه لكازا باش يجرب. هو حنا عارفين اصلا المصريين راه في ال marketing ديالهم زعما نقدر نقول لكم من احسن الدول العربية في ال marketing، فهمتي. واش عنده علاقة ب culture ديال بلادهم؟ حيت je pense عنده علاقه، كمصري كيفاش هو كابر في بلادو عنده علاقة كيفاش كي marketer، كيبان لك حيوي، كيبان لك نشيط، كيغني، فهمتي. هو صراحة ما عرفت، صراحة ما نقدرش نجاوب زعما. بشي حاجة زعما مضبوطه، mais ممكن. Mais زعما غير تلقى يجي انه هادو علاش خدم ليهم، فهمتي؟ علاش تقدر تلقى des projets اللي نيت دازو من نفس البلاصه كانوا تما في نفس المحل وما خدمش ليهم وما داروش نفس ذاك الضجه، فهمتي؟ السؤال راه الا حليتي، voilà، الا حليتي وعرفتي الجواب ديالو، راه زعما راه I don't think انه ما غاديش تنجح في ال projet ديالك. صافي، الفكرة واضحه، وانه غادي تخدم bien sûr على l'image ديالك. كنقولوا l'image يعني تخدم على ال branding، تخدم على ال marketing وهادشي، mais في نفس الوقت خص تكون واحد la qualité زعما، فهمتي؟ اللي هي مقبوله، نقولوا زعما ما غتخليش انهم الناس يدويو عليك خايب، حيت راه واخا دير احسن marketing، ولكن الا كان ال produit ديالك ما مزيانش، راه غيرجع لك داكشي، فهمتي؟ من بعد بالضرر. هذه باينه. Donc ما حدهم انهم ناجحين ونجحوا في بزاف ديال البلدان وخدمات لهم هنا وخدمات لهم هنا وخدمات لهم هنا، donc راه عندهم واحد كيفاش نقولوا، واحد ال package، جمعوا كل شيء. ولكن marketing، la qualité، les clients ديالهم ديما كيجيو، كيعاودوا يجيو، حتى انه les clients ديالهم هما ولاو كيديروا لهم marketing، هما ولاو كيدويو عليهم. Mais كما قلت لك، انا هادشي كامل متفق معاك، غير هو le point اللي قلت لك vraiment باغي نتوشي عليه هو l'aspect marketing. كنقول لك حيت دوينا كبير على la transition ديال المغاربه، dernièrement ولاو de plus en plus كيوبتيو لل digital ولا ما كيوبتيوش ليه كاع carrément. زعما الا شافوا هادشي وما قالوش، حيت ما كاينش شي حد ما عارفش هادشي اللي دار باللبن، فهمتي؟ طالع في تيك توك، طالع في انستا، زعما الا ما تحركش فيهم شي حاجه، y a un problème. راه حيت المشكل انا تنقول الاغلبية راه ما تيفكرش. راه دابا كون كان الناس كيفكر راه، فهمتي، راه oui ما تسناش زعما انه المجتمع كامل يكون كيفكر، فهمتي؟ Sinon غيوليو كيطراو مشاكل. Mais زعما راه هاد القضية راه بنادم راه مثلا غيشوف انه داكشي خدام، عاد تسول علاش، يقول لك حيت بنين، فهمتي؟ زعما ما يقول لك واه راه حيت داكشي ديالهم زوين، داكشي ديالهم جديد، فهمتي؟ من واحد الناحية راه c'est vrai، فهمتي؟ OK راه بنين وكذا، ولكن راه كاين بزاف د الحوايج بنان، علاش ما خدموش؟ بزاف ديال les projets كتقدر تمشي عنده، مثلا كتلقاه في شي قنت، في شي درب، ولا تقدر تلقاه كاع في شي بلاصة اللي معروفه، كتدخل كاين عنده حتى شي واحد مثلا، et par hasard دخلتي عنده ولا تقول هادشي بنين، هادشي زوين، علاش ما خدامش؟ علاش ما معروفش؟ كون عرفتو شحال هادي وبقى نجي عنده، فهمتي؟ Donc راه بنين راه ما كافياش، donc راه كاينه حاجة اخرى، كاينه حاجة اخرى اللي كبر من هادشي واللي اهم من هادشي. هي خونا خلى بزاف ديال الناس يدويو عليه، حتى ولا انه اي واحد تيقول ارا نجرب، فهمتي؟ ارا نجرب. راه كاين بزاف ديال الناس دابا اللي ما مشاوش ليه غير حيتاش كاين داك الزحام، فهمتي؟ كيقول راه voilà غيتحيد داك الزحام وتا انا غادي نمشي نجرب وغادي نعرف هاد الضجة ديال علاش طاريه. و الا مشى مثلا وذاق وكذا و effectivement لقى la qualité مزيانه، راه هو صافي، donc داك ال marketing خدم، donc هو خونا. Donc I think زعما راه واضحة المعادله. انا كتجيني كما قلتي، généralement ماشي الناس ما كيفكروش، ما كيلاحظوش surtout، حيت كيجيني هاد critical thinking كما كنقولوا ناقص بزاف. Par exemple انت كدوز من باللبن، الناس ضروري دازو حداها شحال من مرة ضروري، كتشوف الناس شادين الصف، ما عمرك تسالتي par exemple علاش ال magasin ديالهم صغير، علاش ما عمرهم فكروا يكبروا، علاش في كاع زعما في كاع البلدان العربية اللي حاطين ال magasin ديالهم ما عمرك تلقاه كبير، علاش؟ Pour la simple raison c'est que it's a form of marketing. دابا هو déjà كيدير لك ال marketing digital، كيجيبك عنده، من بعد كيدير لك ال marketing في الزنقه، كتشوف الناس باللي voilà هذا راه عليه demande، راه c'est pas facile تكوموندي عنده، c'est pas facile تاكل، يعني عنده شي حاجة الناس كيتسناو عنده شي حاجة اللي واعره. Ce qui fait اللي ما عندوش تليفون، اللي ما عندوش تيك توك، اللي ما عندوش انستغرام، حتى هو غيجرب. Donc هاد القضيه، oui. Oui، donc finalement كتقول باللي كما قلت critical thinking هو اللي كيخلي les meneurs de projet généralement كيبقاو في بلاصتهم، حيت كتلقاه كسكرولي كسكرولي شافهم، ولكن عمرو قال هذا شحال من فيديو كيلوحو في النهار، علاش كيلوح هاد الفيديوهات، علاش كيبان لك ديما هذاك، sais pas، n'importe quoi كيبان لك. صراحة مشات لي l'idée، mais ماشي مشكل. بغيت ندوي على ديك الفكرة اللي قلتي دابا ديال علاش كيديروا محل صغير وكذا. دابا هادي الناس كيقدروا ما يفكروش فيها، كاين اللي ما كيفكرش، كيدوز من حداها ما كيتسوقش. كاين بحال دابا مثلا الشركات الكبار حتى هما يديروها، مثلا ابل. واش ابل بهذا الحجم ديالها وبالقدره ديالها الكبيرة واش ما تقدرش انها مثلا فاش دير lancement شي ايفون ما ديرش لك livraison؟ صافي مثلا تلونسا مثلا اليوم غادي لك livraison راه يجيك غدا، فهمتي؟ ولكن هما تيخليو هذيك القضية ديال lancement، كيخليو هذاك واحد ال quantité اللي كيكومونيكيو عليها باللي راه limitée. Donc الناس كتلقاهم كيتسناو، كاين اللي كيبات تما بالنهار بيومين، كيبات قدام البلاصة منين غادي يشري، باش انهم كيكريو هذاك كيفاش غادي نقول لك، هذاك الصداع عليها. Voilà راه Apple جديد، راه iPhone جديد خرج، شوف الناس كيتسناو كذا، donc كلشي كيولي كيدوي عليه، اجي نجربوه، اجي نشوفو. كاينه هاد القضيه، كاين des restos اللي هما عاديين هما تيديروا هاد القضيه، سواء في المغرب سواء برا، which is زعما واحد الحاجة اللي زعما I believe it's smart، انه واخا هو مثلا ما كيكونش راه عنده بزاف ديال الناس، مثلا انت في ال resto ديالك كاين برا، ماشي برا بحال قلتي في داك الزاج، voilà. Donc كيجيو كيحطوا مثلا الناس اللي كيجيو كيقول ليه تسنى، كيخليك يتجمع واحد الصف. Déjà بعدا هادي بوحدها راهي كريات لك واحد الناس كيكونوا دايزين تما كيقول عنده الزحام، donc automatiquement راه خدام. فاش كيدخل الناس كيدخلهم كيحطهم حدا الزاج، باش انه شي واحد الا كان غادي كيتمشى كيشوف تيبان ليه بلي راه ال resto عامر، donc راه تيقول راه هو خدام. ومثلا هو راه الوسط الكراسة ديال الوسط ولا les tables ديال الوسط خاويين، فهمتي؟ Donc كاين des techniques اللي خصك تلعب عليهم بحال هادشي، الناس ما كيلاحظوش هادشي وما كيردوش البال هادشي. تيقول راه خونا خدام، راه خونا داير، راه كتلقى محلات عاديين، راه واحد تيبيع العصير في شي حي شعبي وخدم على des techniques بحال هكذا، كتلقاه من ال lancement ديالو بقى خدام مزيان. وواحد ربما كان حال قبل منه تماك ولا حال حداه نيت وما خدمش، علاش؟ ما بقاتش بحال L'exemple ديال قلتي ديال Apple، كاين واحد détail بغيت نوقف عليه من غير critical thinking اللي ناقص، كاين مشكل ديال التفكير الغلط. ديما الناس كيفكروا في السلبي. Par exemple ملي كيشوف الناس شادين الصف على Apple، اول remarque كيقول هاد الناس they're stupid، لما مضيعين وقتهم. ما كيقولش باللي Apple they're smart، مخلينهم باش انهم كلشي يدوي على الناس جالسين في الزنقه، باش après كل واحد certain Voilà، حتى على هادشي اللي كنا كندوي عليه ديال بيلابان وكذا، راه حتى هو زعما راه oui، راه شحال من واحد تيقول لك راه هاد الناس اللي كيتسناو في الصف راه stupid، فهمتي؟ من واحد الناحية راه كتفكر فيها. انا ما متفقش، حيت Apple perceived value ديالك اكثر من باللبن. لا، كنتسنى Apple على نتسنى باللبن، واخا في deux cas ما غنديرهاش. لا، شوف انا في les deux cas، مثلا في les deux cas ما غنديرهاش. زعما كان الا جيت تحط بيناتهم. عرفت، mais انا كندوي côté كيف ما قلتي critical thinking، وعلاش ما نفكروش باللي راه الشركة هي اللي دارت خدمة مزيان. Donc كيجي كتقول راه علاش هادو راه زعما كيتسناو، واش ما عندهم ما يدار وكذا، ما عندهم ما يدار، نقدروا ندويو فيها. Mais علاش ما تسولش راسك علاش اصلا، علاش تكريا هادشي، علاش هما اصلا كيتسناو، شكون اللي دار هادشي، شكون اللي حل هاد انا كتقول الشركة دارت شي حاجه، شنو دارت؟ دارت كذا وكذا وكذا وكذا. Donc انا تاني عندي projet ما خدام، نجي نجرب ندير بحالهم ونشوف واش هادشي ما كاينش. حيت هما شنو داروا؟ En gros كرياو la demande بواحد الطريقة اللي agressive و sauvage. حيت حنا ما تقولش لي ما عمرك كليتي je sais pas des gâteaux اللي فهمتي، des gâteaux simples، mais pas les grandes marques، زعما des gâteaux vraiment اللي كتاكلهم في الدرب. ما تقولش ما عمرك جربتهم، ما تقولش ما عمرك جربتي glace، ما تقولش ما عمرك جربتي pistache et cetera، فهمتي؟ Peut-être كاين des niveaux، mais ما يمكنش ما عمرك جربتيهم. Donc هما راه مشاو واحد ال marché اللي حاجة déjà كاينه. يعني شنو اللي خلاهم ينجحوا؟ ديك la demande فورساوها وكرياوها صح، فهمتي؟ فورساوها vraiment وتوشاوها à fond. هي ماشي نقول la demande حيت la demande كرياوها، la demande déjà كاينه. كاينه ولكن stable، زعما ماشي ان الناس بحال قلتي انت واش غادي تمشي من غير باللبن، واش غتمشي شي بلاصة تشد عليهم ديك الصف. هما كرياوها وردوها باللي الا ما جيتش عندك راه tu rates quelque chose، فهمتي؟ Donc هذا هو ال détail اللي قلت لك على قبيلة éducation du marché. هما داروا éducation du marché لواحد ال marché اللي déjà كاين و présent، غير فورساوها، فهمتي؟ Ce qui est bien. Donc نتمنى الناس ياخذوهم exemple، حيت الصراحة c'est bien positif، en même temps كيبقى فيه الحال، حيت des projets externes étrangers اللي كيديروا بلاصتهم وبلاصتهم بواحد la façon اللي agressive، زعما vraiment كيدير بلاصتو، ماشي غير كيجي و peut-être، فهمتي؟ Donc وصراحة ما خاصش شي budget extraordinaire. راه كيما كيتحلوا لي قهاوي اللي classe في كازا، تقد ديك القهوة بداك ال budget حليتيه، بس ما تانفيستي في. في un parking ولا شي حاجه، شي je sais pas، je n'importe quoi، investir في marketing في les premiers mois، بعدا تاخذ بلاصتك ومن بعد دير شي حاجة اخرى، فهمتي؟ Donc ال marketing بنادم خصني، وال marketing c'est vague، mais كنقول لك انا ديما في réseaux sociaux، فهمتي؟ باش بنادم يمشي عاوتاني. راه oui، حيت دابا حنا كندويو les réseaux sociaux، زعما ال communication اللي كدار وكذا، ما كاين بزاف. كما قلنا، هاد القضية انه الناس كيتسناو راه داخله في ال marketing. القضية انهم ما حلوش بزاف المحلات، واش هما ما يقدروش؟ راه كان facilement يدخل المغرب يحل واحد 10 المحلات في دقه، فهمتي؟ وكاع الناس يتفرقوا، كل واحد يمشي لبلاصه، وكما داروهاش، فهمتي؟ خلاو كتا سمعتي عليهم مزيان، عاد دازت مثلا ما عرفتش واش دازت شهر ولا شحال، قال لك واجي راه حلينا محل واحد اخر، ويبقاو غاديين معاك بحال هكا بشوية بشويه. يمشي يحل مدينة اخرى اللي تا نايض فيها صداع، كيتسناو غير يمشي يجي. Donc هادوك كاملين des techniques اللي الواحد يقدر ياخذهم ك inspiration ويخدم عليهم في ال projet ديالو. Oui، justement خصو ياخذهم comme inspiration، حيت sinon الا كنتي باغي دير لهم العراقيل و تعيط البوليس. واحد le point اللي تا هو اللي tout ce qui est business ولا entrepreneuriat، généralement الناس الصراحة هذيك اللحظة بزاف بغيتي تلاح لشي business، pardon، تلاح لشي business ولا شي projet ولا n'importe quoi، ضروري capital، ضروري فلوس. المهم اول حاجة capital، بلا ما ندوي على ال risque، حتى ال risque هذاك ديما كاين، mais capital. انا ندوي لك من l'aspect اللي قرينا حنا في ال théorie في المدرسه، وكاين l'aspect ديال واقع الحياه. الصراحة باش تلونسر شي projet كاين plusieurs façons باش تاخذ ال capital، فهمتي؟ باش تاخذ l'argent. كاين soit l'aspect la banque، crédit bancaire، اللي كيبقى كل واحد واش دير ولا لا، حيت كاين اللي كيقول لك حرام ولا حلال، mais à voir. انا ما كندويش في هادشي، mais كنقول بلي كاين هاد l'option. كاين l'option ديال apport en industrie، زعما كيدخل معاك شي حد، انت كتدخل ب l'expérience ديالك وهو كيدخل معاك capital، soi-disant مول الشكاره، donc هادي associé. كاين un autre apport اللي كتجيب فلوسك capital، ولا un quatrième اللي هو كتمشي funding people، ولا كيقول لك business angel ولا شي حاجة بحال هكا، اللي كي investiو في la startup ديالك ولا ال projet ديالك pour le long terme، و après كياخذوا واحد des pourcentages. Donc déjà قلت 4 façons، peut-être يكونوا يبانوا d'autres من بعد، mais زعما راه في 2025 باقي تقول لي باش تبدا خص capital، c'est vraiment حشومه، فهمتي؟ Oui، ودابا انت اصلا دابا مزيان زعما حيت دويتي على واحد القضية اللي هي بحال قلتي دويتي على اصعب حاجه، هما les projets اللي كيحتاجوا ال capital. من الاول زعما انت l'objectif ديالك، مثلا هاد الواحد اللي يفكر يدير projet، شنو هو l'objectif؟ اغلبية فلوس، بغى يدخل فلوس بزاف. Donc انا علاش اصلا غادي نمشي لشي projet اللي يحتاج capital، خصوصا capital كبير؟ فهمتي؟ اي واحد تيفكر في capital، خصني 60 مليون، خصني 100 مليون. علاش ما نبداش projet اللي يا اما ما كيحتاجش capital نهائيا اللي هو فلوس ياك، يا اما capital صغير، فهمتي؟ حيت les projets الاغلبية اللي ما كيحتاجوش capital اللي هو فلوس، كيحتاج capital واحد اخر هو skills، هو يكون عندك واحد skills اللي تمشي تقدر تتعلم ليهم وتبدا بشوية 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 بشويه، والفلوس كيتجمعوا وانت كتكبر وكتكبر وكتكبر. راه المشكل هو في الطريقة كيفاش انت كتفكر. المشكل هو انه انت كتفكر انني الا بغيت ندير projet راه خصني ندير محل، خصني ندير transport، خصني ندير matériel، فهمتي؟ Mais هو لا، تقدر دير service. Service غالبا ما كيحتاجش الفلوس، كيحتاج غير انه يكون عندك هذاك ال skill، ومن بعد تخدمو وتجيب واحد اخر معاك، ومن بعد تجيب واحد اخر معاك، وغادي الامور، فهمتي؟ ما مزيان حيت انت عطيتي حتى القضية انه ها انت راه واخا بغيتي دير projet كبير وفيه ال capital راه تقدر تجيب الفلوس. و justement علاش ولا مؤخرا كيبانوا لينا بزاف les jeunes كيديروا الفلوس؟ تشوف 17 ans، 16 ans، 18، اصلا jeune راه 28 ans ودير فلوس راه t'es jeune. راه حيت ولفنا حنا على بنادم jeune هو 17 18 عام، or que 28، حيت دابا jeune. Avant كان باش بنادم يدير par exemple 1 million دولار خاصو واحد حياتو كاملة، يمكن 40 عام، 50 عام، mais دابا راه واحد كيديرها في 18 ans، 25. ما كنقولش كلشي غيديرها، mais كنقولوا ولاو كيديروها. وهنا كنقولوا surtout في المجتمع المغربي، شنو ال retour ديالهم؟ شنو ال critical thinking ديالهم؟ كيفاش؟ هذا زعما كيفاش كيشوفوا هذاك الدري اللي دار مليون؟ Soit نصاب، soit فلوس ديال الوالدين، ما كاينش باللي خدم عليها. ما كتدخلش لهم عقلهم باللي des jeunes اللي vraiment داروا، حيت كيما قلت لك نرجعوا لل capital، pour lui غتبدا un projet خاص capital. واحد عنده 17 ما عنده حتى la carte nationale au bon sens du terme. راه ما يقدر يدير والو، فهمتي؟ donc هنا كنقول باللي باقي كاين داك le choc culturel، tout ce qui est فلوس في المغرب. باقي مولفين على الناس اللي كبر منا هما خصهم فلوس، الناس كبر منا هما ياخذوا le risque، الناس كبر منا هما اللي غي investiو، وحنا صغار خصنا غنقراو. Alors que je pense l'histoire se répète، التاريخ بدا كيتعاود. داكشي اللي طرا في النهضة الفكرية الاوروبية وداكشي اللي كان قبل الحروب العالمية الاولى ديال بنادم اكتشف sais pas train، pétrole et cetera، ولاو كيديروا هادشي، بدا كيتعاود. ولا حنا في l'ère ديال ال digital، ولا بنادم اللي فاهم هادشي هو اللي كيدير الفلوس plus rapidement. هو كاين هاد القضية ديال l'âge، زعما انت اللي فيها بزاف l'âge، mais حنا كاين بزاف ديال الناس اللي تقدر هاد ال choc هذا علاش كيجيهم. بحال مثلا تقدر تقول لهم، المهم في المغرب شحال الاغلبية ديال الناس، زعما متوسط الدخل في المغرب؟ انا هادشي حيت مؤخرا ما بغيتش نقول شي bêtise، حيت كاين السميك، كنت متوسط الدخل. لا، ماشي السميك، متوسط. متوسط الدخل قد je sais pas حيت كيتبدل، mais نقد نقولوا حطوا 400 دولار، 4000 درهم. OK، انا غادي نمشي معاك بعيد، نقول حنا متوسط الدخل هو 10000 درهم، غير مثال، هادشي ما كاينش. متوسط الدخل هو 10000 درهم مثلا، غتجي عند شي واحد مثلا اللي كيشد 10000 درهم ولا كيشد 6000 ولا 7000 ولا 8000 ولا شي حاجة بحال هكا، ويجي يقول لي انا كنشد 20 مليون في الشهر monthly. بالطرق هو اللي تيفكر فيهم باش انه جاب هذيك ال 10000 درهم ولا كذا، راه ما يمكنش. donc انت كيفاش درتي لها 20 مليون؟ كيفاش درتي لها باش تجيبها؟ donc انت نصاب، كتفلى على الناس، كدير الناس رزقهم، او لا نتايا باك صاحبي داك كيف ما دوينا فيها في الاول، باك صاحبي انت راك داير شي حاجة اللي ما خدامش، mais ما كيفكرش، حيت هاد السؤال راه داخلين فيه بزاف الحوايج دابا اللي دوينا عليهم. ما كيفكرش، ما كاينش داك ال critical thinking. دابا هاد 20 مليون هو دابا كيفاش كيدير لها؟ كيفاش كيدير يدخل 20 دير واحد l'analyse في راسو. اجي ندير ال maths، شنو كيدير؟ حيت هو ديما غادي ليها، يقدر يليها ال salariat اللي هي مشكلة كبيره، فهمتي؟ ال salariat هو كاين اللي كيقدروا يدخلوا 20 مليون. Mais ça prend du temps، ça prend du temps. كتحتاج الوقت، it's hard باش انه توصل لها، فهمتي؟ Mais هو تا l'entrepreneuriat it's harder، ولكن at least It's hard both ways. ولكن at least كتقدر ديرها plus rapidement. وراه تيقول لك انه تعيش فقير hard، تعيش غني حتى هي hard، mais choose your hard، فهمتي؟ راه هاد الفقر راه غتعيش كتعذب، ما عنديش فلوس ولا مرتي، لا مرت شي واحد في عائلتك، الا احتاجك شي واحد من الناس اللي قراب ليك غتعذب وغادي يبقى فيك الحال. ولا كانوا عندك فلوس غتعذب، غتمرمد، فهمتي؟ علاش؟ باش انه توصل ليها، باش انه دير داك الفلوس، باش الضغوطات اللي كيكونوا عليك، المسؤوليات اللي تيكونوا عليك، فهمتي؟ باش توصل لهذاك ال niveau غتعذب. Donc راه غتعذب، كون هاني في الحياه، ما حدك فيها غتعذب غتعذب، فهمتي؟ ما كنقولش غتعذب زعما هذه الحاجة الوحيده، bien sûr كاين حوايج زوينين، mais زعما الا بغيتي توصل شي حاجة خصك تحرك. واحد انا نكمل لك غير هذيك النقطة اللي كنت باغي نوصل. Donc مني مثلا غادي تجي تقول هذا السيد هذا دار مثلا كيدير 20 مليون كذا في الشهر، كيفاش؟ اجي نحسبها بال maths. مثلا كيبيع للناس شي حاجه، مثلا كيبيع لهم النضاضر مثلا، ياك؟ دابا النضاضر بشحال كيديروا؟ مثلا الا قلت غيبيعهم ب 200 درهم، وشحال خصو باش يدخل مثلا 20 مليون في الشهر؟ خصو مثلا يبيع 1000 نضاضر في الشهر مثلا. بلاتي، donc هنا شحال يبقى لي يدير الربح؟ فهمتي؟ ما كاينش هاد الحساب. لا، انت نصاب، انت شفار، انت يا باك صاحبي. علاش؟ حيت ما تعلمناش، زعما ما تعلمناش هادشي في صغرنا، صافي حنا limitينا. ودابا الا خرجت، الا خدمتي، الا قريتي، فاش غادي تخرج غتقدر تشد واحد 6000 درهم، ومن بعد دوز واحد عامين غادي يزيدوك 1000 درهم، وهاد الخدمة مثلا راه هي فيها 10000 درهم، هاد الخدمة فيها 20000 درهم، فهمتي؟ م limitين راسنا بهاد، فهمتي؟ عندك واحد 5000، 10000، 20000، 30000 الا خدمتي بنكا كذا، فهمتي؟ ما عندناش هذاك التفكير، لا راه كاين حوايج اخرين. الا كاين 20 مليون راه ممكن تدخل 20 مليون، 100 مليون ممكن تدخل 100 مليون. كنقول ممكن، ما تنقولش سهلة او لا تقدر ديرها. حتى هذا مشكل، حيت ولا كيسهلها في ال digital. Mais شوف انت انا ما دويتش على ال digital، اي حاجه. في انستغرام، زعما الناس اللي كيبانوا في انستغرام كيسهلوا. انا متفق، شوف المغاربة متفق معاهم في le cas ديال انهم داخلين في واحد le doute، الشك، حيت بحال قلتي جات شي دقه واحده، جاو les jeunes عندهم فلوس، جا ال digital تا هو، انستغرام، تيك توك، فيه عندك l'accès العالم كامل. كاين واحد le moment كتشوف داكشي كيبقى فيك الحال، كتولي كتشوف راسك tu peux pas changer ta position، donc كتقول automatiquement as a defense mechanism راه هذا نصاب. هذا peut-être، فهمتي؟ انا كنتقبل kind of هاد الافكار، غير ما كنتقبلش انك تاتاكي une personne. Peut-être خليهم ليك ولكن ما تاتاكيش، فهمتي؟ Donc هو ما خصكش تقبلها ولا ما خصش الواحد يدير هكذا الا كان هو باغي يوصل لشي حاجه، فهمتي؟ اما الا كنتي انت عايش حياتك صافي، ما كندوي ما هذا ال message ماشي ليك، زعما سير الله يسهل عليك. Mais انت الا كنتي باغي توصل لشي حاجه، راه الطريقة ما منافعاكش، ما غاديش تعاونك، فهمتي؟ باش انه تفكر، حيت بحال قلتي راه كتقول لدماغك بان داك الناس راه ما مزيانينش. هو donc انت بغيتي دير شي حاجة بحالهم، انت ما كرهتيش الفلوس، ما كرهتيش دير هاد الحاجة هاد، او ما كرهتي، فهمتي؟ مثلا حنا ما ندويش على الفلوس السيد، ندوي على شي واحد عنده شي جسم مزيان، فهمتي؟ مقدر مثلا عنده les muscles، عنده six pack كذا، يشوفوا وانت كدير ال dopage، انت كضرب دماغك، انت جيتي ضربتي دماغك قلتي ليه لا، باش نوصل لهاد القضية هادي خصني ندير ال dopage. لا، هو واخا سيدي يكون داير ال dopage، واخا مثلا داير ال dopage، انت مثلا ما عارفوش واش داير ولا كذا، نقولوا دايرها ياك مثلا، ولكن خلي دماغك انه يقتنع بلي راه تقدر توصل لها بلا داكشي، حيت at least غتكون في واحد الحالة اللي هي احسن من الحالة ديالك، تقول راه نقدر نديرها وغتخدم على ديك الساعه، تبقى واش وصلتي لها ولا ما وصلتيش ليها، بقات في mindset ديالك واش تحاربتي واش بقيتي ملتزم. Just believe. Just do it، فهمتي؟ ولكن انت déjà كتحارب دماغك، كتقول لي لا راه ما نقدرش ندير. Donc كيفاش انت بغيتي تفيق الصباح وبغيتي تحارب وبغيتي توصل لذاك l'objectif الا اصلا هادشي؟ عندي الجواب ديالها، حيت بزاف généralement راه بصح ال détail من غير ال motivation كاين ال discipline، وحنا عارفين بلي motivation éphémère، دغيا كتسالي. Mais غنجي كاين واحد ال question اللي شحال مرة قلتيها ليا وحتى حنا كنقولوها، زعما شفناها، هي كيقول لك دابا انت هاد الشهر خاصك دير par exemple 500 الف دولار، انا نقول في الدولار نقولوا 500 مليون، mais 500 الف دولار خاصك ديرها. OK، غتقول لهم صعيبة ياك؟ من بعد logiquement صعيبه، ولكن من بعد غيقول لك OK، الا حيدنا لك، je sais pas، الا حيدنا لك الطوموبيل وحيدنا لك كاع les moyens de bord، شفرنا شي حد شفرهم لك في الدار، و quand même هزينا عليك فردي انك ديرها، فهمتي؟ صعب من before ولكن still هزو عليك فردي، donc خصك ديرها. Donc هنا كتولي خصك تحرك. ولكن الا قال لك ديرها شهر وغنحيدو لك عائلتك، زعما اللي ما درتهاش في شهر ta famille غادي غتمشي. Donc هنا طيح في position ديال عقلك بحال قلتي كيولي limitless، no limits، ce qui fait كتولي تفكر في alternatives باش انك دير ال maximum possible باش انك تنجح توصل داك ال goal. و d'ailleurs عشنا في فترات من حياتنا، que ce soit في les examens، كتحاول غير تجيب ديك العشرة واخا ما عندك ما راجعتيش. Ce qui fait I think حنا as people ما عارفينش ال potential ديالنا ال maximum، زعما ال corps ديالنا ولا ال mindset ما عارفينش زعما شحال نقدروا نديرو. وامتى كتعرف؟ حتى كطيح في situation ديال life of death او life or death. Donc كنظن بلي ما عندهاش علاقة motivation discipline، more عندها علاقة ب mentalité، عقليتك، واش انت really باغي تنجح في حياتك، واش انت vraiment باغي تصوفي عائلتك، واش انت vraiment باغي دير فلوس. حيت كلشي باغي طوموبيله dernière génération، كلشي باغيها، ما كاينش اللي ما باغيهاش، ولكن واش باغيها vraiment بال actions ديالك ماشي words. Oui، هذا المثال اللي عطيتيه ديال زعما الا قتلنا لك شي واحد من عائلتك غادي يموت وما درتيهاش، كنشوف هذا المثال شحال من مرة كيبان لي في انستغرام في les vidéos وكذا. هي مزيانه زعما كصوره بحال هكذا. Oui، ال motivation ديال قداش ما كانت عندك motivation كبر وقصح، قداش ما غادي يكون عندك زعما انه حظوظ انه توصل لداكشي اللي بغيتي يحسن ياك. Mais كاين واحد ال limite، زعما دابا انت مثلا انه مثلا نمشيو بهذا المثال ديال 500 الف دولار اللي قلتي، زعما انه تقول لي الا قتلنا لك والديك، الا ما درتيش 500 الف دولار راه تقدر والديك يموتوا ياك. Mais راه هو الموارد اللي عنده والافكار اللي عنده it's very hard باش انه يديرها، فهمتي؟ Donc هنا شنو يقدر يدير؟ يقدر الا ما كانش عنده اخلاق وكذا يقدر يمشي لشي حوايج اللي هما الشفرة، اللي هما القتل، اللي هما بزاف ديال الحوايج. المهم يقدر يديرها، فهمتي؟ يقلب على طرق باش انه يديرها. الا شفنا من هذه الناحيه. Mais دابا حنا المهم هو المثال. Bien sûr خص تكون عندك motivation مزيانه، mais at the same time خاص تكون عندك واحد ال knowledge اللي غتخليك انه توصل لهداك الشيء بواحد الطرق اللي هما حتى هما مزيانه، زعما ما تتجهش شي حاجة اللي هي. خايبة ولا تشفار ولا دير شي حاجه. Oui, c'est vrai, mais انا كيما قلت لك هذا بحال الا اميشا، اسمح لي قاطعتك، بحال مثلا في البحر، مثلا غتجي تلوح شي واحد في البحر وتقول ليه مثلا امك كتموت راه كتغرق، هبط اعتقها، فهمتي؟ وراه عنده motivation، ال motivation ديالو ما كاينه، ما تكون عند حتى شي واحد، راه امك كتغرق، ولكن راه يقدر يتلاحى غير يغرق معاها، فهمتي؟ Donc الا انت اصلا ما كنتيش كتعرف تعوم وما كانش عندك ديك الحاجه، راه ما غاديش تقدر. Donc خاصك دائما تكون step ahead، ديما تكون زعما كتعلم وعندك واحد skills باش نهار تحط في ديك la situation تعرف كيفاش. انا صراحة دويت في un contexte ولا un cadre اللي déjà انت كاين عايش في ال domaine، خدام، فهمتي؟ غير طلعنا لك شي جول اللي صعيب. Mais نجي par exemple انا نيت هاد 500,000 دولار، صراحة غير هادشي اللي طاح ليا دابا، كاين some ways هذا، تدخل ال GoFundMe، فهمتي؟ الناس يعطوك فلوس و peut-être تسول شي حد يسلفك، je sais pas شكون يسلفك وتطيح في une dette، c'est vrai، mais المهم انك تخرج راسك، فهمتي؟ كاين بزاف les manières اللي من غير داكشي illégal، ولكن اللي بغيت نوصل لك هو ما عارفينش ال potential ديالنا وبلي the sky's the limit وبلي we try at least ومن بعد نشوف، فهمتي؟ Voilà, we try. و الا حطيتي at least مثلا كتحط واحد l'objectif، مثلا كما قلتي 500 الف دولار، انت مثلا دابا راك ما كتدخل والو، انا ما تنقولش حط هاد l'objectif دابا، حنا غير جبدنا حاجة exemple. Oui, mais راه at least تقدر توصل 10,000، تقدر توصل 20,000، at least راك احسن من كيف ما دابا انت، فهمتي؟ Donc it's all about شوف، انا كيجيني كما قلت اصعب حاجة هو ال mindset، ال mentalité. نعطيك exemple، فاش كنجرو marathon، marathon راه vraiment صعيب، ولكن ماشي ال physique اللي صعيب، mentally صعيب، فهمتي؟ Par exemple sprinting، ملي كتجري واحد 200 متر، 500 متر maximum، كيكون all about physics، خصك départ rapide وتوصل rapide. Marathon لا، كتمشي واحد ال pace اللي خصك تجيري راسك باش ما تسخفش، وخصك في الاخر تسبرينتي، وخصك في البداية تسبرينتي شوية وفي الوسط تجيريه، وخاصك دوي مع راسك وسط، فهمتي؟ في la course تقنع راسك بلي you can do it، خصك تكمل كدا هادي. وواحد certain level كيولي ال physique، ال corps ديالك كيعيا، ولكن الى ديباسيتي داك le mur كيولي صافي، كتولي easy for you. Donc كلشي زعما ال sujet ديالنا ماشي هو الفلوس اللي كندوي فيه ديما في l'exemple، ماشي هو الفلوس، ماشي هو عائلتك، ماشي حتى شي حاجه، mais plus yourself ولا you versus you، ال mentalité ديالك. Donc صراحة it's all about you. وال détail في الواقع صعيب طبقو، ما نكذبوش على راسنا، صعيب بزاف، ولكن تقدر تطبق. Oui, it's possible. Yes. But I think that's enough for today. دوينا على بزاف ديال الحوايج وان شاء الله نخليو زعما، حيت مازال بزاف ديال الحوايج اللي نقدروا ندويو فيهم. Oui, ال business صراحة c'est vague، mais حاولنا نعطيو kind of some inspiring stuff اللي كنعيشوا فيهم، و après ان شاء الله il y aura certainement des invités اللي غيديو اكثر على ان شاء الله les sujets. That's it. Bella ciao.